السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله. جيت نشارك معكم الطبيلة ديالي ديال أول نهار في رمضان والشهيوات اللي وجدت وكل حاجة صيبتها غادي نوريها لكم وغادي تشوفوا معايا الطريقة كيفاش. هنايا أول حاجة بديت بها هي التحلية. ضروري من التحلية، كلشي كيبغيها، وليدات كبار وصغار كلشي كيحماق على التحلية. درت هنايا زيترو ديال الحليب واختاريت ندير flan ديال ال fraise على الطريقة هذه. درت الحليب بارد مزيان وزدت عليه السكر 2 معالق، معلقه ديال النشا. حركت هادشي مزيان مزيان حتى ما بقاش دوك الحبيبات ديال السكر كيبانوا، وديته حتى يطيب على عافية مهيله في البوطه. بعد ما طاب ليا هنايا واختار شوية، كبيتو في هاد الطويصات هادو ديال التحلية، هادو خاصين بالتحليه. درتهم هنايا، كبيت هاد الخليط ديالي وديته للثلاجه باش يبرد. واختاريت ندير في الطبقة الثانية الليمون. هنايا من بعد ما عصرته صفيته من داك اللب ديالو اللي كيبقى فيه. ضروري يتصفى لكم باش ما يجيكمش داك اللب كيبان. ودرت هنايا flan العادي، درت sachet وحده، 2 معالق ديال السكر ومعلقة ديال النشا باش يخثر لينا داك الطبقة. من بعد هنايا ما برد ليا ال flan ديالي، قطعت شوية ديال ال dessert. انا هنا اختاريت ندير تفاح، ال mangue، الكيوي وال banane. نتوما تقدروا تستعملوا اي dessert متوفر عندكم في الثلاجة ديالكم، واللي كتحبوه وكتبغيوه هو اللي ديروا. هنايا انا اختاريت نقطع كلشي ونديرو من هنايا فوق هاد الطبقة هادي. وكبيت من بعدها الليمون ديالي اللي درت فوق العافية بعد ما اختار ليا شوية، كبيتو على الطريقة هادي وصافي. هنا كيكون ال dessert ديالي واجد باش ندخلو للثلاجه. كما كتشوفوا جاني على هذا الشكل هذا، الصراحة جا زوين، لا شكلا ولا مذاقا، كلشي حماق عليه. انا غادي ندوز نحضر الحريره ديالي. درت هنايا زلافه ديال الحمص ودرت شوية ديال الربيع مقطع، قزبر ومعدنوس والكرافس، ودرت هنايا البورو، ودرت طريفات ديال اللحم وزلافه ديال المطيشه كما كتشوفوا معايا. هنايا الحريره ديالي ضرورية في رمضان. درت شوية ديال العدس، اللي ما بغاش يديرو يقدر يستغنى عليه، العطريه ومعلقة ديال السمن البلدي وضامه ديال السمن. هنا من بعد ما طاب ليا الحمص ديالي وحركتها مزيان وزدت عليها الماء، درت مطيشه ديال الحوك وشوية ديال الشعرية وخلطتها وحركتها بالخميره البلدية. ما كضرش الصراحة، يعني اللي كضروا الحريره في رمضان يستعمل غير الخميره البلدية، راه ما غاديش تضروا الحريره. هذه هي الطبيله ديالي وهادو هما الشهيوات ديالي اللي وجدت كما كتشوفوا معايا. هذه الطبيله الاولى ديال رمضان ديال النهار الاول. درت حتى هذا البطبوط معمر، وكنتمنى انه الطبيله ديالي تكون نالت الاعجاب ديالكم، تستافدوا معايا وتوجدوا حتى نتوما الطبيله ديالكم على هاد الطريقة هذه، علاش لا. واللي جرب شي حاجة من هادشي اللي درت يخليها ليا في ال commentaire. وهنايا درت هاد الخبزة ديال الشحمه، راه كيحماقوا عليها مالين الدار، كلشي كيبغيها، حتى هي درتها وحطيتها ليهم. صراحة كانت ليهم مفاجاة. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون على الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديوهات جاية ان شاء الله مع شهيوات اخرين. رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير.